السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما بنان ومرب الكرام زيدون مقطعين صابو وبيان اكن دينابو بكل الدنيا نتزعبو بريبو وبيان سويا إبا مرايا إريان نيري دوائري حرم اللي جانا مصر إري غاري بودي قبر مردي بودي إتالله بي دينيان نواتي يعني ماري نواتي بكونو تي أنا ما نعرفه بكونو ري أنا ما دوابو مقصلا ما رانير بكونو دوابو تكنا بري مقطع عن ساير هبرت حاصل كرو بيان أو بيان وانور دوري الله سبحانه وتعالى دربار مرة حساب كسابه هو الله زي نفرماني فوريتك زي بينوازي فوريتك زي الله سبحانه وتعالى نفرماني قرر الله ناراضي بين دل حم قرر أو بيان مردايبا ساير هبرت حاصل كرو وبيان جنترا نفرماني غرور وبيان جنترا الله عبادة نغرور شندوري سويا اكن دين ابو دے یان مرانی یاری تمہارا رے نیڑا یاری دعا بدیا اکن دین ابو دے یا دنیا مرا بروافی سبل ولت سالیودا الله یار ٹائم دیبو وبيان جنترا نفرماني غرور جنترا الله عبادة دور تکو زنترا وبيان وما نقول الله نفرماني قرر الله رباط در طرق الجوش شيطان الفسالي ورياري بكون عبارة حاصل قرر بكون عبارة حاصل قرر دينيان عليا نهته فرنگان نلي دابوي بكون ري اندي لگي عمالو ياري دوابو تدواب هذا قبر ركالي دابوي توي آرا قبر الله بلي كي هم گجي كي بالا حمد فرار بكونه اكنا بلا الله ركال وجوت زوي زيتون نافرمانيا سي الله ناراضي ودي حماسه بكون ترغرو الله بكون بالا حنگل بالله توفيق. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.